تكفى دائما علق على باب المكتب. اي تشيك لي اخر رقم 356. اي يلا تكفى ناطرك. ها بشرني. يلا ماشي. الو. هلا يمه. مشغول الحين مو وقته كلمي محمد انا مشغول. يلا يلا باي. ما اقدر يلا. الو. هلا والله. ها بشر. بي ماينس. الله يبشرك بالخير. اوف والله اني محظوظ ما شلون طلعت منها الماده هذه. اي يبا لك البشاره لك البشاره. اي خلاص ماشي اليوم العزيمه اليوم ان شاء الله. يلا اخيرا. صدق انك محظوظ. بخصوص الماده والله مو متصور شلون مشت معاي. يعني الشباب كلهم درسوا وشدوا حيلهم. انا قلت قبل الامتحان بساعتين يمكن على الماشي ومشت على البركه. عرفت شلون؟ والله بس انا ما اقصد هذا الموضوع. ليش تقصد؟ امك تدق عليك. إيه؟ تعرف يعني شنو امك تدق عليك؟ انا ودي لو اشوفها لو ثواني، فما بالك اسمع صوتها. تدري لو اسمع صوتها يمكن ما اسد التليفون، خليها تسولف ساعات. يمكن انت ما تحس باللي انا احس فيه الحين، بس لحظة راح تمر عليك، لحظة تفهم اللي انا قاعد اقصده الحين. وقتها ما راح تستانس ولا تفرح انك جبت بي بالمادة، بالعكس راح تفرح اللي دق عليك طلبات ما تخلص. تدري لو أمي عايشة شو اسميها؟ اسميها أغلى ما بالكون. ما أقدر أوصف لك شعوري أو شنو أقدر أسميها. الفرحة مو بالدرجة، الفرحة إن أمك دقت عليك. أنا بعطيك نصيحة واحدة بس. أنا عندي باب من أبواب الجنة تسكر، أنت لحق على بابك قبل لا تسكر، بعد عمر طويل إن شاء الله. الو. هلا يمه. اي امر ايش بغيتي؟